السلام عليكم، عاملين إيه؟ دلوقتي في الفيديو ده هنتكلم زي ما قُلنا المرّة اللي فاتت عن الsounds of the letters. هنتكلم عن الsounds بتاعة كل الletters، وبعدين في الفيديوز اللي بعد كده هنفصفصهم بقى كده letter بكل التفاصيل بتاعته، تمام؟ آمم، إحنا عارفين أو هو حاجة معروفة جدًا إن كل حاجة في العالم ليها الاسم بتاعها وليها صوتها. مثلًا القطة الcat ديّة الشكل اللي قدامنا ده هو اسمه الname بتاعه cat قطة، لكن الصوت اللي طالع منها إيه؟ مياو، مياو ده الصوت بتاعها، فبالتالي هو دوّة المفهوم بتاع الjolly phonics اللي إحنا بنحاول نفهمه أو نفكّر الناس بيه إن في فرق كبير ما بين الname بتاع الحاجة الsound تمام؟ برضه عايزين نقول إن كل letter عنده حاجة اسمها upper case وحاجة اسمها lower case. الupper case اللي هي الletter وهو capital زي الA كده، والlower case وهي small زي كده. كل letter وعنده الupper case والlower case بتاعته. طيب دلوقتي تعالوا بقى نشوف إيه هو الsound بتاع كل letter. مثلًا الletter ده اسمه إيه الletter؟ A. ده الupper case بتاعه وده الlower case بتاعه. وده letter A B B وده الupper case وده الlower case تمام. تعالوا نشوف بقى الsound of the letter A أ أ أ تمام. الsound of the letter B ب ب ب وحاولوا إن أنتم تتأكدوا إن ما فيش هوا بيطلع من بُقّك وأنت بتقول letter الsound of the letter B. لإن في فرق كبير جدًا ما بين الB for ball اللي هي الB ديّة والب التانية اللي هنشوفها كمان شوية. أوكي، تعالوا نشوفوا اللي بعديها. This is letter C. الname بتاعه C. ده الupper case C وده الlower case C. ده letter الname بتاعه D. الupper case وده الlower case تمام. تعالوا نشوف الsound. The sound of the letter C ك ك. The sound of the letter D د د. أوكي، تعالوا نشوف اللي بعد كده. الletter دوّة E. ده الupper case وده الlower case وده letter F upper case وده الlower case برضه. طب what is the sound of the letter E؟ إه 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 مش لأ، مش هتفتح بُقّك وأنت بتقوله، لأ، أنت بتعمل إيه كده أكنّك بتبتسم. إه إه طيب الsound of the letter F أكنّك بتنفخ حاجة يعني. أوكي. ال الletter دوّة letter G. كلنا عارفينه ده الupper case وده الlower case. ده letter H. ده الupper case وده الlower case. طب تعالى نشوف الsound of this letter ج ج and the sound of the letter H أكنك بتطلع هوا كده من بقك. ده الsound بتاعه. تمام تعالى نشوف بعد كده. ده letter I. النيم بتاعه I. ده الupper case وده الlower case. ده letter J. ده الupper case وده الlower case. تعالوا نشوف the sound of the letter I E E. الsound of the letter J ج ج. أنا باحاول أعيد الsound كده زي مرتين 3 بحيث إن هو إيه يعني لو ما اتسمعش أول مرة يتسمع تاني مرة كده. تمام تعالوا نشوف بعد كده. This is letter K. الname of this letter K. ده الupper case وده الlower case. This is the letter L. ده الupper case وده الlower case. طيب what is the sound of the letter K؟ ك ك. What is the sound of the letter L؟ L L. Okay. Letter M. Upper case, lower case. And what is this letter N? Upper case, lower case. تعال نشوف الساوند بتاعهم. The sound of the letter M.
the sound of the letter N. ن. طبعا في فرق كده ايه يعني انت لما بتيجي تقول الام مثلا الاطفال بتلخبط كتير جدا ما بين الام والان مثلا. إيه ففي حاجة زي كده بتبقى مهم ان انت توريهم الاكشن. إيه ده برضو هنعرفه فيما بعد في الفيديو الخاص بالام هنشوف الاكشن بتاعه. بس يعني كبداية ان الام انت يعني شفايفك مقفول على بعض. الان لا لسانك كده ايه طلع بره شوية. خابط في اسنانك. تمام. ده letter O. ده ال upper case وده ال lower case. ده letter P. شفت فرق كبير ما بين ال B وال P. ده ال upper case وده ال lower case. طيب what is the sound of the letter O؟ اه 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 بتضم بقك كده شوية. طب what is the sound of the letter P؟ P ب ب ب في هوا شوية بيطلع. بصوا الحتة دي بتفرق يعني بتفرق قوي ما بين حد نطقه كويس، حد طالع من مدرسة ناشونال مثلا أو مدرسة انترناشونال، وحد مش متأسس صح. فأنت لما تيجي بالذات تعلم الطفل حاول تفرق له ما بين التو ساوندز دول، الب اللي هي بتاعت اللي هي في الأول اللي هي بي فور بول، والب اللي هي دي ب في هوا بيطلع هنا ب. تمام. ده letter Q. ده ال upper case وده ال lower case. letter R upper case lower case. طيب what is the sound of the letter Q؟ كوا كوا. what is the sound of the letter R؟ R. okay. this letter is S. the upper case وده lower case. what is this letter T؟ uppercase lowercase. تعال نشوف الساوند. what is the sound of this letter؟ طيب الساوند بتاع اللتر T؟ اوكي. uh, ده letter what is this letter؟ U uppercase lowercase. what is this letter؟ V uppercase lowercase. what is the sound of the letter U؟ آه آه. في فرق برضو ما بينها وما بين ال A letter A. ال A الساوند بتاعها أه بقك مفتوح كده شوية، لكن في اليو الساوند بتاعها مفخم كده اه. طيب الفي v. اوكي. what is this letter؟ النيم بتاعها W. ده ال upper case وده ال lower case. and this letter X upper case lower case. تمام. تعال نشوف الساوند بتاع ال W و و. طيب الساوند بتاع ال X كس كس. اوكي. this letter Y uppercase lowercase. this letter Z uppercase lowercase. okay. sound of the letter Y y y. sound of the of letter Z z. اوكي. ده كده احنا قلنا الساوندز بتاعت اللترز كلهم. المفروض إن شاء الله من الفيديو اللي جاي هنبدأ بقى نشوف آه نمسك letter زي ما قلنا ونشوف الساوند بتاعه تاني، ونشوف الأكشن بتاعه، ونشوف لو في سونج ليه. آه يعني بنشوف بقى طرق كتيرة ومختلفة بحيث إن احنا نسهل للطفل إن احنا نشرح له اللاتر دوت ونساعده إن هو يكتبه، وبرضه هنشوف إزاي بيتكتب. اوكي have a nice day واشوفكم ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. باي.